دابا سمحي لي، الله يرحم لك الوالدين، نهضر معاك باش نفهمك. واخا. دابا هاد البيتزا ما حدا سخونة خصها تتكال. إيه، ما فهمتي؟ نخلصهاش. والله حتى اهلا اهلا اهلا، كبر شي المعلوكه. سلام. كي دايرة مع الصحة؟ كلشي لاباس. مزيان؟ الحمد لله. هانيه؟ انت؟ خالي لاباس عليه؟ شكون خالك؟ خالي بواك. علاش انت خالي؟ عفريت، عزيز عليك الضحك، مالي كنا صغار ومشي كشي بحال هكا، وحق الله ياك هانيه؟ ايه، لا ما تحطش يدك، واش انت مريض؟ انا ما كنعرفكش، مالك مخلص عليا؟ كيفاش ما عرفتينيش انا شكون؟ ما اصلا ما تدويش معايا، مالك شنو بغيتي؟ كلشي مع راسك. حط، ما مخلصش ليا اخويا. ما بشوية عليك، تهناي، مالك؟ انت اللي بشوية عليك. ما عرفتينيش؟ شوفي الشبه انا وياك. بزاف والله. انا اخويا. ما غاديش، ما تبقاش تقيسني. ما قصكش، راه نجي نقصيني. نوض اخويا، سير بحالك. دابا شوفي. أنا عادي. دابا شوفي، دابا ما امي كنسمعش انا. امي مسيطراني عندك. شرفني، بارك عليا، كي داير خالي؟ كي داير؟ فين كنعرفك؟ ما كتعرفينيش؟ لا، ما كنعرفكش. ولا توحشت أخويا. خالي؟ كيفاش؟ وتوحشت بنت خالي؟ كان عنده وبا. كان عند بنت خالتك، انا مالي؟ راه هي انت. لا، راه وقيلا غير تشابه. دابا سمحي لي، الله يرحم لك الوالدين، نهضر معاك باش نفهمك. واخا. دابا هاد البيتزا ما حدا سخونة خصها تتكال. إيه، راه ما فهمتي؟ خلصهاش والله ليا، حتى تبركي ما بالله. خلصهاش. وعاد بركي، مالك على هادشي؟ حط، واخا تقولي صدقني. وانا راح لي الصداع، راح لي. وسمعي اش كنقول لك. طيح لك السكر. علاش وطيح لك، حط. شي راه نقول لخالي دابا، والله تنقولها ليه بالله هانينا. لك شوف، الا كان فيك الجوع راه ماشي حيت بغيتي تاكل غتجي تلصق فيا، حط. فين نطلب؟ كيفاش كطلب بنت خالي ويا الصقعه؟ عزيز عليك ما الضحك. كنعرفكش والله ما أخويا. كنتي بحال هكا بالله. ما كنعرفكش. فاش كنا صغار، فاش كنت يلا نوض. عقلتي بلا مارق شحال من مرة كنتي كتبوا لي في الفلاش ومشيت جبت لك انا الميك كذا وما قلت حتى واحد، خالتي ما كنتش كنقولها لها، واخا شفتك بعيني ما شواتك ما والتكش. انت مريض، راه وقيلا طالع عليك السخانه، نوض خذي بحالك. طاي، خذي ما طاي. بغيتش ناكل. علاش؟ ما بقيتش باغا ناكل، باغا نمشي بحالي، نوض بحالك. فهمتي بحالك، نكملوا يلا. البيتزا ونمشيو بجوج. بحالك. نشوفوا خالي نيش. نوض بحالك. انا عندي في بيكالا سويت سميتو. جا جا والله تتبرك. لا لا. دخلني عليك بالله ما بالك. بحالك. ما كنفهمك. لا، ما تقيسنيش، ما تقيسنيش، بغيت كنعرفك. وبركي. ما باغاش نجلس. لا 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 بركي، الله يرحمك الوالد. والله تتبرك. لا، ما بغيتش. وما تحنتينيش، والله تتبركي والله. دابا سمعي، أنا جلست. خاصك تعرفي واحد الحاجة. شنو؟ دابا الزيتون كحل خاصو يتكال سخون، فهمتي؟ واش درتي ليا وسختي لي؟ خويا سير بحالك، فين كنعرفك انا؟ نوض بحالك، نوض حط، ما تبقاش تاكل، واش انت مريض في راسك؟ ما عرفتيش شنو شكون. واش مخلصة عليا؟ نوض سير بحالك. ما بحال هكا ما. نوض سير بحالك. ما كاش عيبه ما والله حتى ملي كنا صغار ما كنتش بحال هكا. اصلا ما يشرفنيش انت تكون ولد خالي، حيت ولاد خالي حسن منك. يلا نوض. ملي يلا. عرفتي ولد خالك. يلا نوض. ولكن انت بنت خالي، ماشي انا اللي ولد لا، خالك. ماشي سوقي. انا ولد خالتك. ولد عمتي ولا ولد عمي ماشي سوقي، ما تعاودش ليا. يلا نوض. دابا قولي لي الصراحة دابا. وانا سير بحالك. دابا بيني وبينك كي دايرة مع الصحة انت بعدا بخير؟ ما طلعتي لي في راسي، انا جاية غنتكونسونطرا مع راسي، صدقتي راكب ليا فوق راسي. وجاني نوض. الجوع. جاك وناكل الجوع؟ أنا. شري، سير. واو يلا كان محطوط فوق الطاولة ما ناكلوش او يلا تشي تمسك، الله يرحمك الوالدين، صدعتيني والله العظيم. غنبدا نخسر في الهضرة، نوض سير بحالك. خاص هذا؟ نوض سير بحالك. باش نكمل الطرف والله عاد نوض. نوض سير بحالك، نوض سير بحالك. خذيك طيب. لا، ما بغيتش. خذيك طيب، راه قررت نكمل الصقعه، خذيك طيب، ابقى فيك الجوع. لا، ما وتقولي بغيتش. حاك نايض لك شي حيمه ولا شي لا، حاجة. ما بغيتش ناكل، نوض بحالك. يلا نوض بحالك. فين نوض؟ شوف كيفاش كنت تاكل. يا شا. بشوية عليك. والله شي زوينة بالله. كون جيتي عندي في الاول قلت طلب شي، قلت لي اختي عطيني ناكل دور. اختي ما تعطينيش ناكل، انا من عائلتي. ماشي من عائلتي، ما كنعرفكش، نوض بحالك. من الاخر غنبدا نخص. يلا يلا، ما كنضحكش معاك. واش توقفي بالله؟ لا، ما نوقفش، سير بحالك. فاهمين. لا، ما فاهمين. بغيتش نفهم. انا من قبيلة وانا ضاحك معاك، اول حاجة باش نتفاهموا، وهاد البيتزا هادي واخده البيتزا مارغريتا ياك؟ ماشي انا صافي. غناخذ لك دابا بيتزا viande hachée على حساب شكرا. البرنامج ياك؟ اين برنامج؟ حيت دابا انت شاركتي معنا في كاميرا خفيه، وحنا من الصباح وحنا شادين فك وراه prank هذا، راه فين كنصوروا الشيء. ياك اصاحبي كاين شي واحد كيدير بحال هكا؟ كناكلوا بعضياتنا. ما تاكلش. حنا مع المغاربة معروفين بالكرم ومعروفين بسميتو، يعني ما حنا معروفين غنتهلاو بوالو. بعضياتنا، وانت بنت خالي وانا ولد خالك، يعني حنا خوت في الاسلام وعادي. عرضي علينا ما كاين، باغا تبقى معي بينا مالك. يلا. دابا سمعي. لا، حيت ما شربتش. هذا والله يلا هو ما كيصورش. شوفي، العشاء ديالك والغدا ديال غدا غتجي تغداي في هاد الريسطو شكراً. هذيك وبصحتك وعلى حسابنا. الله صافي. يعطيك الصحة، مسموح شكراً. الفيديو يدوز، مسموح، غتحط في ماشي الفيسبوك، غتبارطاجها مع الناس بزاف. هانيه، الا ما عجبكش الحال مسحوه دابا. لا لا، ماشي مشكل. الزعواشر شحال في عمرك بعدا؟ عندي 20 عام. تبارك الله عليك. صافي الاخوان، نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، تلقاو فيديو جديد. الله يسمح لنا من هذه البنت، تهلاو.